السلام البنات، اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نقصوا السروال ديال الجين ونرجعوا له ديك الباندا اللي لتحت بلا ما يجينا فيها العيب. فانا هنايا عندي الطول تقريبا 10 ديال السنتيم اللي خاصني نقصها، هذا هو الطول اللي بغات تنقص البنت السيدة. فانا هنا البنات ديك تقريبا ديك 10 سنتيم، فانا غادي نحسب معكم تقريبا كاينه 10 ونص، فانا حسبتها 10، داك النص راه غادي يمشي مع الخياطة شتي. فانا غادي نحسب 10 ونص، غادي صافي غادي نحسب غير 5 ديال السنتيم هي اللي غادي نقص. ديك 10 سنتيم بحال قسمتها على جوج، النص خليته من الفوق النص طويته من التحت، يعني 10 سنتيم طويتها على جوج. صافي غادي نقاد السروال ديال الجين كله بالفنايت، غادي نشدو باش ما يفلتش ليا. وغادي نحتاجو هاد الصباط هذا ديال النص، حيت هاد الصباط ديال النص هو اللي غادي يجيب ليا الخدمة مفينيه. صافي دابا غادي نحيد الصباط اللي عندي في الماكينة وغادي نركب هذاك الصباط ديال النص. نتمنى الشرح يكون واضح. ديال الثنية ديال السروال ف10 ديال السنتيم قسمناها على جوج. صافي هنايا ركبت الصباط وغادي نبدا نخيط على الحرف ديال ديك الباندا اللي كاينه لتحت، ديك الباندا اللي كتكون غليظة لتحت غادي نخيط على الحرف ديالها. علاش حنا درنا الصباط ديال النص؟ باش تجينا الخدمة مفينيه وميتة. انا البنات راه غبرت عليكم، كتعرفوا رمضان والعواشر شي شوية كتكون تماره، الحمد لله. المهم انا ما نسيتكمش، مرة كنحط لكم هكا لقطات. المهم هاد الطريقة ديال النقيس ديال السروال فالبنات راه كتجي مفينيه 100%. صافي هنايا دوزت داك الخياطة كاملة على الصباط. صافي هذا هو الطول اللي بغات يبقى السيدة. دابا غادي نقطعو داك الشياطه ديال الثوب اللي عندنا لتحت. فانا غادي ندير واحد الفتحة صغيرة بالمقص وغادي نقطعو كامل. غادي نخلي تقريبا 1 سنتيم ولا سنتيم قل شوية. صافي غادي نقطعو كامل. غير بشوية البنات راه كيكون قاصح، ولكن راه هاد الخدمة هادي والله حتى كتجي مفينيه البنات في السروال، كيبان بحال عمرو تنقص. ما تنساونيش البنات من القليبات و les commentaires وحركات ال explore. راه شحال هادي ما حطيت، راه التفاعل نزل شي شوية. صافي هنايا قطعته كامل. غادي نحل ديك الخياطة اللي عندي ديال ديك الباندا. دابا غادي نحل ديك الخياطة كاملة. راه ممكن تستعملي rasoir دغيا تزربي عليها، ولكن انا كنفضل نحل شوية بشوية باش ما نقشش الثوب ويصدق مقطع ليا السروال. صافي هنا شتي راه ملي غادي تحلي غادي تدخلي الخياطة لداخل وغتولي تخيطي. صافي انا غادي نحلها كاملة. صافي البنات هنايا حليتها كاملة. هانتوما ملي كتحليها كاملة راه كتولي بحال مشروكه مع السروال. صافي وكتنيها وكتخيطي، كتخلي داك الصباط ديال النص نيت. هنا بعدا كاينه ضروري تفيني البنات، تفينيو الخيوط تحيدوهم. صافي فيني الخيوط مزيان وغادي دوزي تنيها غطويها وغادي دوزي الخياطة عاوتاني فوق الخياطة اللي كانت. راه هي ساهله هاد الطريقة هادي، على انك تحيدي الباندا وعاد تنقصي من السروال، تفسقي الباندا بوحديتها وعاد تنقصي من السروال وعاد هنا ديك البلاصة اللي كتكون غليظة الثنية ديال الجناب اللي كتكون الخياطة فيها مدوبله قطعوها بالمقص، نقصوا منها شوية بالمقص باش ما تجيكمش غليظة في الماكينة. هنا راه كنخدم وكنقي الا كان بقى بان ليا شي خيط ضروري تخدمو وتنقيو. صافي هادي هي. نتوما شوفوا البنات كيفاش جات الخياطة، جات مفينيه تبارك الله، ما كيبانلكش كاع بلي راه منقوص. انا غادي نوريكم الطول اللي كانت بغات تنقص شحال كان فيه، ودابا قداش ولا راه كيجي قدو. نتوما عندكم تغلطوا في الحساب. انا غادي نقاد السروال من الفوق وغادي تشوفوا السروال. ما تنساونيش البنات محركات ال explore و les commentaires.